بدايه الدوري الاقوى في العالم البريمير ليج. الجوله الافتتاحيه كانت ما بين مانشستر يونايتد وفولهام. فوز مانشستر يونايتد الجوله الاولى مش هنخدع عليه، مش هنمشي ورا الفوز الاولاني، لاننا المواسم اللي فاتت كلها كان مانشستر يونايتد كان بيبدا بدايه مبشره، لكن رغم كده هتلاقيه في وسط الموسم وفي الاخر بيفقد نقاط غريبه جدا. لكن هنتكلم بالمنطق شويه. اليونايتد في قبل الموسم في تغييرات شويه في الاسماء اللي موجوده حتى في فريق الكوره زي فينيسيوس روي. عندك لعيبه صفقات كويسه شويه، ناصر مزراوي ناحيه اليمين وماشي بيساكا اللي من الجنود القديمه. بيساكا كان دفاعيا قوي جدا لكن هجوميا ما كانش موجود، وناصر مزراوي افضل من بيساكا كتير جدا في دفاعيا وهجوميا. ناحيه الشمال موجود لاعب زي لوك شو، موجود لاعب زي مالاسيا زي ما هم، لكن مصابين، وهتكلم دلوقتي في موضوع الاصابات. جبت اتنين لعيبه في خط الدفاع ومشيت لاعب زي فوران. لما مشي فوران انا خفت، قلت الدفاع هيتدمر في اليونايتد، خصوصا لو ما جبتش لعيبه تقال في خط الدفاع. واليونايتد كان بيبقى الموسم اللي فات كان بيبقى مليون لاعب هيجوا، وتلاقي في الفوتوشوب اللاعب ده خلاص جاي لليونايتد، وبعد كده اللاعب ده مش موجود في اليونايتد. لكن الموسم ده لقينا دي ليخت ولقينا لينيورو، اتنين لعيبه تقال جدا وشباب. لينيورو 16 سنه ودي ليخت 25 سنه، لعيبه هتأدي لك لمواسم كتيره جدا. كويس انك قدرت جبت اللعيبه دي مع ليساندرو مارتينيز، مع ممكن ماجواير، مع ايفانس، مع ليندروف رغم اصابه ليندروف، لكن تقلت الناحيه الدفاعيه شويه. لو لعبت الصوره الاساسيه مثلا مارتينيز وجنبه دي ليخت او لينيورو، فهتقل الناحيه الدفاعيه وهيبقى عندك البدلاء كويسين. وسط الملعب عندك ماينو، عندك كازيميرو برضه متقل الدنيا، سكوت مكتوميني خلاص مشي. اللي قدام عندك ناحيه اليمين ديل بالنسبه لي شويه كانت عايزه تدعيم شويه، لان سانشو في كلام ان هو ماشي. ادام اللاعب ناحيه اليمين اللي بدا الماتش الجوله الافتتاحيه لاعب واعد انطوني، ما اداش حاجه. انطوني تحسه كده اللي هو ايه، مش بتاع لعب كوره، مش بتاع فينش، بتاع استعراضات، بتاع ان هو يلف حوالين الكوره وخلاص. ما اداش اي حاجه خالص الموسم اللي فات، تقريبا ما سجلش غير هدف واحد طول الموسم، فلاعب مش بتقل مانشستر يونايتد. ناحيه ده ناحيه اليمين. ناحيه الشمال عندك جرناتشو وعندك راشفورد كويسين شويه. المهاجمين دلوقتي بقى عندك اخيرا زيركي لاعب بولونيا الموسم اللي فات، لاعب ممتاز جدا، لاعب الهولندي. وعندك هوايلند لاعب برضو الواعد الدنماركي اللي ادى ده كويس جدا مع اليونايتد الموسم اللي فات. لكن لما تبدا الجوله الاولى الافتتاحيه وعندك اصابات كتيره جدا تتخطى الخمس اصابات، زي لينيورو اللاعب اللي لسه جاي اصلا واكيد مليون في المية يعمل له كشف طبي، ففي بري سيزون يتصاب، دي حاجه غريبه جدا. لا اما انت الحمل البدني عندك غريب وصعب ومش علمي، لا اما عندك تشخيص الاصابات غلط، لا اما كده لا اما كده. لكن ما تقوليش لاعب زي مالاسيا من الموسم اللي فات ما شفتوش وكل لما يرجع يتصاب تاني تقول لي دي ده لاعب عادي بيتصاب بصوره متكرره، انه مش لاعب واحد. ده لوك شو ومالاسيا طبعا التوفيق عند ربنا مليون في المية، لكن برضه احنا بنتكلم على اخذ بالاسباب دلوقتي. انت عندك مالاسيا بيتصاب باستمرار، لوك شو بيتصاب باستمرار، ليندروف مصاب، سانشو تقريبا مصاب، هوايلند مصاب، لاعيبه كتيره جدا. ما فيش تقريبا، ما شفتش مباراه في الموسم اللي فات وحتى في بدايه المباراه، اول مباراه في الموسم ده ما فيش القائمه كامله اللي مانشستر يونايتد بتبقى موجوده في المباراه. فتين هاج انا بالنسبه لي اتظلم الموسم اللي فات بسبب النقطه دي. وانا من وجهه نظري ولحد دلوقتي عندي الاقتناعات دي ان تين هاج مدرب واعد، مدرب كويس وهينجح مع اليونايتد. لو ما كانش الموسم ده هيبقى الموسم اللي جاي، لكن هيجي وقت تين هاج هينجح مع اليونايتد. عندك في ليفربول يفوز في المباراه الافتتاحيه 2-0 بقياده محمد صلاح بيصنعوا هدف، بدايه كويسه جدا. ارن سلوت لسه هنبدا نحكم فيه، خصوصا ان هم جايين من حقبه كويسه جدا لليفربول بقياده يورجن كلوب، فينتهي الحقبه دي ويجوا حقبه جديده مع مدرب سبورتنج لشبونه تقريبا السابق. فده هيدي شويه، او مدرب فاينورد الهولندي، مش متذكر بالظبط. فده هيدي تقل شويه، هيدي برضو يعني ايه صعوبه شويه لارن سلوت، لانك انت جاي مع فريق تقيل، فريق كان واعد، فريق كان بينافس على دوري ابطال اوروبا. حتى لو الموسم اللي فات كان في الدوري الاوروبي، لكن هو من الموسم اللي قبل الموسم اللي فات كان معتاد ان هو في الدوري الاوروبي، كان معتاد بنفس القوه على الدوري الانجليزي. الموسم اللي فات تقريبا كان الثاني او الثالث بعد ارسنال والسيتي. فوز برضو السيتي على تشيلسي لا جديد يذكر ولا قديم يعاد. السيتي طبعا مليون في المية هو منافس قوي على الدوري، مليون في المية. جوارديولا خلاص بالنسبة له بقى الدوري الانجليزي ده يعني ايه، زي دوري كده، زي دوري مش محترفين. سهل جدا انه يكسب بطولة، بيبقى داخل عارف ان هو ايه بداية الموسم كان واخد دوري انجليزي، وابدا بقى افكر في دوري ابطال اوروبا.
عنده سكواد تقيل جدا، بيغير، عنده مرونه تكتيكيه. جوارديولا في الفترات الاخيره بيغير مثبت الفكر بتاعه ان هو لازما الاستحواذ، لازما ابدا الهجمه من تحت، لكن بدا يغير الافكار، بدا يغير شكل اللعيبه بال 3-2 4-1. وممكن نشوف الموسم ده تغييرات شويه لجوارديولا، وانا من المتوقع ان جوارديولا بقى بيطور نفسه كتير في ناحيه الافكار وفي ناحيه تغييرات الشكل من بعد فوزه بدوري ابطال اوروبا، وغير افكاره شويه. بدا ان هو بقى يعتمد على لعيبه حريفه زي دوكو، زي سافينيو دلوقتي اللي جاي من امريكا الجنوبيه تقريبا. فبدا يغير من افكاره، بدا ثبات شويه من لعيبه كتير زي هالاند، مشى الفاريز. هالاند خلاص ثبت نفسه في المكان ده. دي بروين موجود، دي بروين لسه مكمل مع السيتي. موجود لاعب زي برناردو سيلفا، موجود لاعب زي كوفازيتش. رودري اكيد رودري اتقل لاعب تقريبا في صفوف مانشستر يونايتد من وجهه نظري هو رودري. نفس القصه عندك تشيلسي، لاعب دوسكا وراكي معاد برضه. الموسم اللي فات كان موسم كارثي، بدايه خساره من مانشستر سيتي. مش عارف هيكملوا الموسم ده نفس الطريقه بتاعت الموسم اللي فات، ولا هنشوف تغييرات شويه لتشيلسي. ارسنال بقياده ساكا، وموجود برضه ارتيتا، هدف واسيست من ساكا، اداء كويس جدا. رايس بقى بيبقى عنده ادوار يعني هجوميه شويه، بقى بيتقدم شويه مع وجود بارتو، اللي بقى بيأمن الحته دي شويه. مارتينيلي، ساكا، هافرتز، اوديجارد، خط دفاع ثابت، صليبه. فبقى خلاص في قوام اساسي للارسنال كونه ارتيتا من الموسمين اللي فاتوا. وارسنال يعني ايه، خلاص يعني قربت الحصول للالقاب، قربت حصول الدوري الانجليزي او دوري ابطال اوروبا، لكن قربت كتير جدا خصوصا الموسم ده، لان اللعيبه دي تقلت. اللعيبه دي كانت شباب من موسمين، دلوقتي بقت تقلت وبقى عندها وعي قوي جدا في الانتصار، وبقى عندها امكانيات عاليه جدا، ومع مدرب ثابت معاهم من موسمين هو ارتيتا. عندك برضو نفس القصه بتعادل توتنهام مع ليستر سيتي. رجوع ليستر سيتي للدوري الانجليزي هدي تقل للدوري الانجليزي، لان ليستر سيتي خلاص من بعد فوزهم بالدوري الانجاز بالنسبه لهم 2015 2016، ورجوعهم من الشامبيون شيب للبريمير ليج بقياده فاردي. فده هيدي تقل للدوري الانجليزي من وجهه نظري. وليستر سيتي اخيرا يعني ايه، بقينا نقول اسمه ليستر سيتي. ليستر سيتي خلاص بقى معتاد في الدوري الانجليزي. نفس القصه عندك السيتي خلاص كسب، عندك ارسنال كسب، عندك ليفربول كسب، عندك اليونايتد كسب. الكبار معظمهم كسبوا جوله افتتاحيه مبشره للكبار كلهم. البرايتون فوز قوي 3-0، لان دلوقتي معتل الصداره، لانه اكبر فوز في الجوله الافتتاحيه 3-0. اداء كان كويس برضو مع مدرب الشاب، مدرب الالماني 3-0.